السلام عليكم. ريت ما دي ستما يا غساد يون ديال الوصفه عدن. المهم جبت لكم الوصفه زوينه بزاف، حيت كاين اللي تيقول لي تتهضري بالشلحه. المهم غنخربق لكم، غنهضر بالشلحه ونهضر بالعربيه، ما عنديش المشكل. المهم جبت واحد الوصفه زوينه بزاف للبرد. عندي هنا الثومه، عندي هنا الشريحه تعزرت هاد الشريحه تتكون في الخيط، هذيك اللي زوينه ديال اللي تتكون في الخيط. المهم ريغا كيسكارتي سكرت الثومه غندير فيها الثومه. المهم غنخربق لكم، حيت كاين اللي تيقول لي راه ما عرفتيش تهضري، راه انت شلحه. انا الشلحه ماشي مشكل، ما عنديش المشكل. المهم انا الشلحه. عندي هنا الزعتر مدقوق طحنخت، هاتيتي تقولات مزيان. المهم مرحبا سرون، عيت مالي ستما، مرحبا بكم كاملين. المهم راه كاين اللي تيتسنى غير تيقول غير تلوح رشيده الفيديو ندير ليها ديزلايك، ماشي مشكل. الا درتي ديزلايك ماشي مشكل، اللي قال شي حاجه ماشي مشكل. انا بعدا ما قريت، ما تنقرا التعاليق وغاديش نتقلق كاع الا لقيت شي حاجه ماشي هو هذاك. المهم انا ما قريت، ما كنعرفش نقرا، ولكن الحمد لله راه كاينين البنات تيقراو ليا داك الشيء. عندكم ديروا ديزلايك. المهم بسم الله، غادي نبداو. كنهز الشريحه كل عام تتعدل مع تحلاي البرد، المفاصل الظهر زوينه، الظهر والمفاصل. نسيت وجبت هاد الزعتر، كنهز الثومه كندير ليها بحال هكا، تتهز ليا الزعتر ونخشيها في هاد الشريحه بحال هكا، حيت تتحيد الزفوريه ديال الثومه اللي تكسر ريحتها. انت سكرت تشدات مزيان. المهم هيدي دا ونرد بقى يدي ديال دوكان عيد الغايد ايوا هاني ساليت، هاني كملت الشريحه تزرت المهم سكراس كولوريكا كله تزرت دكاس الزعتر. المهم راه غتفور غيلاد نتكمان. كندير الماء هنا في شي البرمه ولا الكوكوط ولا اللي كاين. المهم عندي الماء هنا، لا تنسى نسكر صغيكه داس نسكريت ما ديست ما. نتكاك دي نقاس يات الميكا داس نتكاك راه الميكا باش تفور مزيان. تيرا صغار الميكا باش كيسي غول بخراند تراكيسنو. كندير ليها واحد الميكا بحال هكا باش يرجع فيها ديك البخار، تتجي زوينه البخار ديال الزعتر. دابا غنديها فوق البوطه. المهم اريك تفور مزيان، عاد وري غدا راني غنداو مثلا ما تسكرم. الله بسلامه عليكم، غيبان عليكم تنرجع تفور مزيان ونرجع معاكم نوريكم الطريقه باش غندير ليها. بسلامه عليكم. هاي وريغد هاني وشكيغد هاني رجعت معاكم البنات، عيت ما دي ستما. المهم ها الشريحه طابت، خليتها طابت مزيان. ايوا غيلا شكي غدا دا نسم الله ما راه دا السكر اوي غدي ديال قرعت
نسيت القرعتها. بسم الله. اللوح قيستا زرتاد كندير هاد الشريحه في هاد القروعه. مهم كنطلبكم ديما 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 بارطاجي هاد الفيديو مع الحباب والصحاب. لازمات الفيديو تجي مدوكه المهم تهلاوات بزاف بزاف. يخصوا ديروا فينا لوحه وتثبيت غدار. ما تخليش الفيديو عندك، يخصك تبارطاجي. مرحبا بكم عندي. فاي حاجه درتها راه غنشاركها معكم، ولكن راه انا تنتسنى تشجعوني باش نزيد لقدام. المهم هاني لحت هاد الشريحه هنا. هيجي اختزرت الديدي مقاد السكر هذا صغير مقاد بدات تتحلى يصمد كل الصباح. زدي وحده. طاح ليا التليفون البنات. المهم خليت الفيديو، ما قطعت الفيديو، طاح ليا التليفون خليت الفيديو. كندير زيت العود، لازم نتقى الزيت نفلا التقيس باش الكيس ترقد. هاد التيد لازم نسكرغيكا كندير ليها الزيت كنخليها كل الصباح الى نطيه زدي 2 ولا 3. يخدني كنمسكو الندب وكندا سمسنات نخكرت الشنت زايد ما تفضروا. تهلاوات لايك. كان التعليق يحلال. سير داك سكرتي التعليق ورعدل. مرحبا. الله بسلامه عليكم. باي باي. ما عرفتش تتبان لكم ولا. المهم ها هي كون يعاون ربي. ايت ما دي ستما. بسلامه عليكم. خليتكم على خير. باي باي.